لك هاي شنو؟ شنو ابوي؟ ايش جابك لنا؟ ايش عندكم؟ لك ايش جابك لنا العزة؟ ايش عندكم؟ عزة عندكم؟ يما الولاد، يما الولاد، يما الولاد، بشرك راح الولاد. راح الولد، اللغاف الله كريم يطلع يا بعد بيتي. ايش وقت؟ ورا 400 سنة ايش وراه؟ ايش عندكم ابوي؟ خالد مات. انا اخوك. خالك مات، البقاء بحياتك يا بعد بيتي. مات خالك؟ دي حملة خالهم. من تعرفه خالهم؟ زلمة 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 خالهم، بطل عرق ساعة ما يطول بيده يا عم. ودي حطه ماي امه دزلمه زلمة. هسه لو خادم الشهرين وميت امه يخالف. انت على الشهرين؟ على الشهرين. يخدمهم بعدين. هناك يشبعونه نعل يا عم. يما الولاد على الطيبين تبجل يا عيوني. يا عيوني. سلمى يا سلامة بنت الأهل وياي انا اخوك. هاولكم شنو عدل المرحوم؟ خاف رجعوه عدم صحة تسريح. ولك والله فواتح معدلة. لو عندنا هيك فاتحة نسويها 70 يوم يا بعد. فاتحة وبيها صبايا. شنو ابوي؟ فواتح كم مختلط يا عمي. بالعافية بالعافية. ولك شنو هذا؟ والله كرهته صديقي. مصيبة مصيبة يا عمي. مصيبة طاحت على راسي. ولكم أول ما وصلت المحطة لزق شرطة. بس عرفنا محافظات كذب. شنو منعوهم المحافظات؟ لا ليش؟ خاف رحلوهم وما أدري. لا عمي أهلنا انتم صدق كذب. مصيبة مصيبة وطاحت على راسي. شنو فهمني شنو؟ ولكم شلون ترضوها يا أهل الغيرة؟ لا يا لا. ترضوها يا أهل الناموس؟ لا. ترضوها يا أهل الشرف؟